نجمة النجوم دومينيك. Metro first timer. It's a nice experience. ايه دومينيك. Like it? دومينيك newbie على ال train. حبيت الفكرة لأنه بياخذك بدون عجقة سير، ما بتعلق ولا على ال traffic. ايه ماشي traffic بس ولا ضلنا شيء. شي ثلاث أربع محطات، يعني ال team leader تبعنا ست ميمو جورج ضيعتكم. نزلتنا بشي مليون station. صار لي سنين مش ركبتها، بس حلو ما هيك تشوفي دبي كلها. احلى من عجقة السير وال traffic. يلا قولي bye fans، bye، قولي bye دومينيك، bye.